ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده هنتعلم مع بعض ازاي نقدر نعمل فيك 3D لبيت بسيط جدا. فالفيديو لو عجبك ما تنساش تعمل سبسكرايب واعمل لايك، ولو في اي سياسة سيبها لي تحت في الكومنتات، ويلا بينا نبتدي الشغل. اول حاجه انا مش مسمي اللايرز بتاعتي، بس يعني انت سمي اللايرز عشان ده يكون احسن. هختار كل اللايرز بتاعتي وهاجي من create و create shapes from vector layer. بعد كده اختارهم كلهم جنب فوق امسحهم. بعد كده اختار كل اللايرز بتاعتي وافتح الباث واعمل كي فريم في الباث لكل الشيبس بتاعتي. تمام. بعد كده دوس يو هتبين لي كي فريمز بس، ديت ما عملناهاش، نعملها خلاص هي كمان، وكله يو هيبين لي كي فريمز بس. طيب نيجي عند الثانيتين، احنا عايزين الباث نبتدي بالتحت دوت، اختار كده اهو ندوس دبل كليك ونضيقه سنة. بعد كده نيجي على المثلث اللي فوق نفس الكلام، نضيقه لحد ما يبقوا الاتنين متطابقين مع بعض. اعتقد كده متظبطين. طيب هناخد البيت نفس الكلام، صغرهم سنة فبانوا معايا بالشكل دوت. بعد كده ناخد دي الجزء اللي فوق ده برضو نفس الكلام، دبل كليك صغر لحد ما يتظبط معايا. طبعا هو مش هيتظبط فهنبتدي ناخدها نقطة نقطة. النقطة دي النقطة دي مش مظبوطة معايا بالظبط، فنظبطها تاني. ابتدي اظبطها شوية كده، تقريبا اتظبطت معايا. بعد كده اللي انا هعمله ان انا اللي انا ضيقته من الناحية دي هوسعه من الناحية التانية، فاختار ده دبل كليك كبره كده انتر. بعد كده اللي فوق ده دبل كليك كبره كده انتر. بعد كده اختار دي اي نقطة عندي تبوظ بعدلها تاني. اي نقطة برضو تبوظ خش اعدلها لوحدها تاني عادي. بس انا محتاج النقطتين دول بالاسهم كده، ممكن امشيهم بسهم شمال كده لحد ما يظبطوا في مكانهم. بعد كده اللي ناقصني المربعين دولت، فكده بان الشكل شوية، بان اهو. بعد كده اخد كل دولت، اخد كل الكي فريمز ديت اللي في الاول، كنترول سي كنترول في
كنترول سي كنترول في، واحطهم في الاخر واختارهم كلهم، اختار كل الكي فريمز بتاعتي واعمل ايز. وبكده نكون وصلنا نهاية الفيديو بتاعنا. فيديو بسيط بحاول اشرح فيه الفيك 3D باستخدام الباث انيميشن. يا رب تكونوا استفدتوا. فيديو عجبكم، لو فيديو عجبك متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفكم فيديو جديد وحاجة جديدة نتعلمها سوا.